شو في؟ انا اغراضه لابو طمزه، كل شيء عليه القيمة. وين قعدتوا؟ قوموا زقوا ولا تخلوا ولا غرض، لا على القيمة ولا بلا قيمة، خليه يتجوز على مراته. إيه ما عاد في داعي، ما عاد في داعي مرت عمي، امشي معي. لوين؟ ابو نجيب بده يصالحك انت وابو طمزه. اوعي تصالحي ست بوران، لا تخلي ابو نجيب يضحك عليكي. يا بنتي جاي تصلحها ولا جاي تخربها؟ هس مرت عمك حرمه مقدرة لها قيمتها، ما بيجوز واحد طرطور مثل ابو طمزه يتحكم فيها. يسلم هالتم. هو اللي لازم يسعد ضلي معه، مو انت. شفيق بتروح لعند ابو نجيب بتقول له مرت عمي ما بدها، خلي ابو طمزه يجي يعتذر ويبوس التوبة. هلا عمي انت شو نايبك؟ شو فارقه معك؟ خليك على جنب اذا بتريدها. فارقه معي وبعدين بتعرف. شو مرت عمي؟ هي اخر كلمة عندك؟ قبل ما يبوس التوبة لا يحلم يشوف ظفري. فشرت بنص عينها، ما بوس التوبة لو بدي يعلقوا مشنتي، انا مو قليل، انا وطالع طالع طالع. طول بالك ابو طمزه، شو؟ لا يا سيدي طالع. حاجة هلا بيطق لك عرق، حاجة تفشوي، لانه هلا بعد شوي بدك تغير رايك. لا ماني حغير رايي، ها؟ تعالوا لك مجنون. طالع طالع طالع. وبالناقص خرقه. انا مو خرقه، لك انا ابو طمزه المشنشل على 1000 شنشوله وشنشوله. لك طولوا بالكم، طولوا بالكم، ليش الخناق؟ فوتوا لجوا انتم، فوتوا نسوان، نحن بنتفاهم رجال مع بعضنا، فوتوا. روق عمي ابو طمزه، إيه نحن رجال بنتفاهم مع بعضنا. لك على عيني رجال، انت يا اخي مو خرقه، انت ممسحه، بدي كسر راسك، صرنا متحملينك 13 حلقة من اول المسلسل لهلا. طول بالك، طول بالك، طول بالك، بديع بديع، طول بالك حبيبي يا بديع. قوم ابو طمزه، على مهلك، شو ابو طمزه؟ وينك يا حموده وينك؟ شيلوا معي يا شيخ. على مهلك يا ابو لك شو تشيلوا؟ ما بقدر واقف. لك شيلوا معي. هدي هدي، ايوه وينك يا حكومة؟ خلص بقى، ظبط لي حالك. ارتحت؟ ارتحت. بدي اخرب بيتك، بتحميلك من الست نجوم، يبعث لك عمه، يبعث لك عمه، شو يبعث لك تنباع بالعسل، انت يخرب بيتك. معوسه معوسه. العمى وين الحكومة؟ قوم لشوف ابو طمزه. الحكومة عنا كل الاتم كله. خلص طلاق وطلقت وبلا تزري. قوم لشوف، اتحرك. طول بالك ما بنقدر واقف. شيلوا معي بقى. ما وليدك. شو نسيان حالك وقت عملت لها؟ خي حمل وانزاح عن ظهري. وانا كمان هم ونزل عن صدري. خلاص.